Hello hello، اليوم ولأول مرة راح أجرب ال concealer من Huda Beauty وال Easy Bake هم من Huda Beauty. طبعا شفتها دا تسوي hack كلش حلو وكلش متحمسة أجربه وياكم. راح أفتحهم. أول شي أني مستخدمة يعني منتجات ثانية منها، بس هذول ما مستخدمتهم. Can we take a moment؟ شنو هالرتابة بال packaging؟ كلش هيجي حلوين و neat، كلش كلش حبيت أني بصراحة. I like this. Anyways، خلي هذا، سمعت انه بيه ريحة حلوة. اني احب المنتجات يلي بيهم ريحة خفيفة، مو هواية. Anyways، so طبعا الألوان راح أكتب لكم إياها بأول تعليق. شنو تسوي؟ تاخذ شوية من ال concealer، بعدين تاخذ شوية صغيرة من ال powder مالتها وتخلطه ويا ال concealer. ونحطه تحت العين. راح اخلط بعد واحطه وندمجه اني وياكم. يلا. Wow، ال brightness تحت العين. وهسه ناخذ ال Easy Bake ونثبته. ابني، ارجع لكم guys. Wow، عبالك سويت fillers تحت عيوني، لو بس اني هيجي دا اشوف. هدى، I'm in love، great job، wow. اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات.